السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس رياضيات. درس اليوم يتعلق بالسنة الثانية إعدادي وهو ستاتيستيك، يعني الإحصاء. في هذا الدرس غادي تعرفوا على كاركتير، ليفيكتيف كومولي، لا فريكونس كومولي اي لو بورسونتاج. ومن بعد غادي نوريكم كيفاش يمكن لينا ناخذوا هاد لي زانفورماسيون اللي عندنا في الطابلو وكيفاش on va représenter ces informations dans un diagramme en bâton. دونك غادي نطلب منكم تنجزوا معايا هاد التمرين، وغادي يكون شامل وجامع لجميع المعلومات اللي كاينين في الدرس. في هاد ليكزارسيس غادي نحاول نجمع جميع المعلومات اللي غتحتاجوا ليهم في التمارين. Donc voici une série statistique qui représente les notes des élèves de deuxième année. Comme vous voyez, il y a des élèves qui en a eu 2, il y a des élèves qui en a eu 5, 7, 10, 12, 14 et 16. ولكن كنشوفوا باش pour représenter هاد les informations dans un tableau statistique, bien sûr شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه غادي نحددوا الكاركتير ديالنا. دونك فينا هو لو كاركتير هنايا؟ الكاركتير هو لي نوت اللي خداوهم هاد لي زيليف، هذا هو اللي كنسميوه الكاركتير. من بعد كيكون عندنا ليفيكتيف il représente شحال من مره تكرر عندنا كل رقم. باغ اكزومبل النقطه 2 شحال من مره تكررت في هذه المتسلسله الاحصائيه، وبيان في هذه لا سيري ستاتيستيك كنلاحظوا انها تكررت مره واحده. اذا ملي غنمشيو لو طابلو ديالنا غنكتبوا 2 وغنكتبوا تحت منها 1، يعني تكررات مره واحده. رقم 5 كنكتبوا في الكاركتير 5، وتحت منه في ليفيكتيف كنكتبوا عدد المرات اللي تكرر فيه الرقم 5. اذا 1 2 3 كنكتبوا 3 تحت من 5. كنمشي للخانه المواليه كنكتب فيها الرقم 7، وتحت منها يعني في ليفيكتيف غادي نكتب شحال من مره تكرر الرقم 7. 1 2 3 4 5، يعني غنكتب 5 مرات. ومن بعد 10 تكررت 1 2 3 4 5 6 مرات، يعني 10 وغنكتب تحت منها 6، ثم 12 ثم 14 ثم 16 بنفس الطريقه. اذا غادي نبداو نكتبوا في لي كاركتير ديالنا. قلنا عندنا النقطه 2، يعني التلاميذ الذين حصلوا على 2 في النقطه ديال الامتحان هما كم؟ عددهم 1، يعني تلميذ واحد الذي حصل على النقطه 2. من بعد عندنا النقطه 5، شحال عدد التلاميذ الذين حصلوا على النقطه 5 في معدلهم؟ عندنا 3 تلاميذ حصلوا على 5. ثم عندنا 7، شحال عدد التلاميذ الذين حصلوا على 7؟ 5 تلاميذ، يعني 7 تكررات عندنا في هذيك المتسلسله 5 مرات. ثم 10 تكررت 6 مرات. ثم 12 تكررت 7 مرات. و14 تكررت 6 مرات. واخيرا 16 كانت مره واحده، يعني تلميذ واحد فقط هو اللي جاب النقطه 16. نوريكم دابا كيفاش كنديروا ليفيكتيف كومولي، ولكن قبل خصنا نعطيو التعريف ديال ليفيكتيف كومولي. دونك شنو كتقول لنا لا ريغل؟ ليفيكتيف كومولي correspondant à une valeur du caractère et la somme de l'effectif correspondant à cette valeur et des effectifs correspondant à toutes les précédentes. شنو كيعني هذا؟ كيعني انني في ليفيكتيف عندي واحد، دونك كنكتب هاد واحد كنهبطها هنايا، غير كنكتبها كنهبطها صافي. من بعد المعنى ديال ليفيكتيف كيمولي هو ان هاد 3 اللي عندي هنا غنزيدها على هاد واحد، غتولي 4 وغنحطها هنا. بحال قلتي كنمشي بهاد لا فاصون، 3 زائد 1 كتعطينا 4 كنحطها هنا. من بعد 5 غنزيد عليها هاد 4 هي الطوطال اللي عندي لحد الان، غنزيد عليه ليفيكتيف اللي من بعد. 5 زائد 4 غتعطيني 9 وغنحطها هنايا. شنو عاوتاني لا ميم شوز، كننتقل ل6، غادي 6 نزيد عليها 9 وغنحط الريزولطا هنايا. هي شحال؟ هي 15. من بعد 7 بلس 15 سي 22. ومن بعد 6
plus 22, c'est 28. Et enfin, 28 plus 1 ou bien 1 plus 28, c'est 29. وهذا هو الحصيص الإجمالي اللي حصلنا عليه هو 29. دونك هذه هي الطريقة اللي كنتبعوها إلا عطاونا ليفيكتيف وطلبوا لينا ليفيكتيف كومولي. نجيو نشوفوا دابا إلا داروا لينا العكس، إلا عطاونا ليفيكتيف كومولي هاد المعلومات اللي هنايا وطلبوا لينا نعطيو حنا ليفيكتيف، في هذه الحاله كنقوموا بالعكس ديال العمليه اللي قمنا بها سابقا. اذا شنو كنديروا؟ حنا عندنا ديجا ليفيكتيف كومولي، هاد واحد كندير ليها واحد ناقص صفر كتعطينا واحد كنحطوها هنا. من بعد 4 كنقصوا منها واحد كتعطينا 3، ثم 9 كنقصوا منها 4 كتعطينا 5. الا لاحظتوا راه غير كنعكسوا العمليه، في الاول كنا كنديروا 5 زائد 4 كتعطينا 9، دابا غنمشيو بالعكس، 9 ناقص 4 تعطينا 5، ثم 15 ناقص 9 تعطينا 6، 22 ناقص 15 7، 28 ناقص 22 6، ثم 29 ناقص 28 هي 1. دابا غادي ننتقلوا باش نشوفوا لا فريكونس. دونك الا بغيت لا فريكونس اش كندير؟ لا فريكونس هي ليفيكتيف سور ليفيكتيف كومولي توتال، يعني التردد المرتبط بالنقطة 2 اشنو غادي يكون؟ غيكون هو 1 على 29. كنحسبوا الريزولطا وكنحطوها هنا. التردد المرتبط بنقطة 5 هو 3 على 29 وكنحطوها هنا. 5 على 29 ونحطوها هنا. 6 على 29 نحطوها هنا. 7 على 29، 6 على 29، ثم 1 على 29 كنحطوه هنا. دونك حنايا قسمنا 1 اللي في الحصيص على 29 اللي في الحصيص الإجمالي، عطاتنا 0.03 باش نلقاو لا فريكونس. دونك بغينا نلقاو دابا لا فريكونس ديال العدد 5 ولا ديال النقطه 5، كنديروا ليفيكتيف 3 سور ليفيكتيف كومولي اللي هو 29 كتعطينا 0.10. الا بغينا لا فريكونس كوريسبوندون على لا نوت 7 كنديروا ليفيكتيف اللي هو 5 سور ليفيكتيف كومولي اللي هو 29 اي انسي دو سويت حتى نكملوا الطابلو ديالنا. من بعد غادي نجيو نشوفوا كيفاش غادي نلقاو لا فريكونس كومولي. لا فريكونس كومولي كنلقاوها بنفس الطريقه اللي لقينا بها ليفيكتيف كومولي، يعني هاد 0.03 كنجيو كنكتبوها هنا 0.03. في هاد الخانه كنشد ها 0.03 كنزيد عليها ها 0.10، يعني بنفس الطريقه هادي زائد هادي كتعطيني هادي. اما الا بغينا نحصلوا على لو بورسونتاج فتو سامبلومون كناخذوا لا فالور ديال لا فريكونس اللي هي 0.03 وكنضربوها في 100 باش كنلقاو 3%، كنلقاو 3. دونك الا بغيت البورسونتاج ديال هذه غنديروا 0.10% غتعطينا 10%. الا بغيت البورسونتاج ديال 0.17 ف كيعطيني هو 17%. الا بغيت البورسونتاج ديال 0.20 كتعطيني هي 20. دائما 0.20 كنضربها في 100 كتعطيني 20، يعني البورسونتاج هو 20%. هنا غتعطيني 24، هنا غتعطيني 20 وهنا غتعطيني 3%. Et pour représenter les informations concernant le pourcentage dans un diapogramme en bâton, je vous conseille de dessiner une ligne horizontale qui représente les caractères et une ligne verticale qui représente le pourcentage. Donc, je vais chercher une échelle. Par exemple, dans la ligne horizontale, غادي نحسب كل جوج مربعات ولا كل مربع بواحد. يعني هنا عندي 2 4 6 8 10 12 14 16، لأن أدنى نقطة عندنا هي 2 وأعلى نقطة عندنا هي 16. ثم كنبدا نقلب على النقاط اللي لقيت أنا ديجا عندي في الميزة في الكاركتير ديالي.
عندي النقطة 2، عندي النقطة 5 وغادا تكون ما بين 4 و 6، عندي النقطة 7 اللي سوف تتواجد ما بين 6 و 8، ثم عندي النقطة 10 و 12 و 14 و 16 في محور العمودي وهو محور الأراتب ويمثل النسبة. السلم الذي سأتخذه هو كل مربعين يمثلان 5، إذا 5 10 15 20 25. النقطة التي سأحتاج إليها هنا هي 3 مثلا، ما بين 0 و 5 عندنا المنتصف هو 2.5، إذا 3 ستتواجد هنا تقريبا أعلى 2.5 بواحد شوية. دونك نبداو على بركة الله. عندنا بالنسبة للمحور الأول عندنا في الكاركتير 2 وعندنا في البورسونتاج 3. إلا رجعنا للجدول ديالنا غنلقاو 2 كتعطينا في البورسونتاج 3. إذا غادي نرسم خط متقطع حتى لحد 2، ثم غادي ندير ان باطون. عندنا كذلك في الكاركتير 5 وفي البورسونتاج 10، اذا كنربط 10 ب5 ونرسم هاد لو باطون بحال هكذا بهذا الشكل، ثم كنتقل الى النقطه المواليه وهي 7، وفي هاد النقطه غنربطها بالعدد اللي في البورسونتاج ديالي بهذا الشكل، وبالتالي غنحصل على باطون بهذا الشكل. النقطه المواليه عندنا هي 10 وفيها حصلنا في البورسونتاج على العدد 20، كنربط 20 مع 10 ثم كنرسم لو باطون ديالي بهذا الشكل. كذلك بالنسبه للنقطه 12 ثم بالنسبه للنقطه 14 كذلك حصلنا على النسبه اللي هي البورسونتاج ديال 20، فكنربط 20 في الخط العمودي مع 14 اللي في الخط الافقي، كيكون هذا هو الراس ديال الباطون، ثم كنرسم لو باطون ديالي بهذا الشكل. واخر نقطه حصلنا عليها هي اخر باطون كيمثل ليا 16 في النقطه 16 ثم البورسونتاج 3. اذا كنربط 3 مع 16 وكنرسم لو باطون ديالي بهذه الطريقه. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.